مي شيغ زيليف مرة أخرى نتلاقاو عاوتاني في هاد الفيديو هذا باش نشرحو فيه فوكاليزاسيون. عندنا ثلاثة ديال لي فوكاليزاسيون، أو بيان بوان دو في سي سكون ابل فوكاليزاسيون، أو بيان بوان دو في ناراتيف. داك اللي كيدير لينا لا ناراسيون ولا اللي كيراكونتي لينا ولا يكونتي، يعني كيكتب لينا ان ريسي ولا تيدير لنا ديسكريبسيون ديال شي حاجة، راه تيعطينا واحد النوع ديال البوان دو في ناراتيف. إما تتكون زيرو ou bien c'est ce qu'on appelle le point de vue focalisation zéro, ou bien point de vue omniscient ولا زيرو بحال. دونك هنايا تيكون عندنا لو ناراتور. هنا راه هذا لو ناراتور كتر من سيبيريور على البيرسوناج. ça veut dire donc le narrateur voit ياك le narrateur voit tout كاع داكشي اللي كاين و سي تو تيشوف و تيعرف سو كي سو باس لا في البريزون ولا في الباسي ولا في الفيتير ياك. دونك il en sait plus que le personnage كتر من لو بيرسوناج. دونك هنايا لو ليكتور باردون نخلي على سميتو حيت جي القرا ما غاديش تبان غنبينوها ابري. دونك لو ليكتور هنايا قلنا لو ليكتور عنده l'élargissement du champ de vision du narrateur. تكون عنده l'élargissement ça veut dire la vision عنده bien élargie واسعة النظر. indice تيكون l'emploi ديال troisième personne. bien هنا عندنا فوكاليزاسيون انترن. فوكاليزاسيون انترن راه هي اللي كتكون في لوتوبيوغرافي. تيقول لك اوتور هو لو ناراتور هو لو بيرسوناج برينسيبال، الوغ كو لا بارتيكولاريتي اللي قلنا اللي كاينه في لا بواط ا ميرفي. دونك لوتور اي ديستان دي ناراتور و البيرسوناج برينسيبال. لوتور اديلت هو احمد السفراوي، و لو ناراتور بيرسوناج برينسيبال هو لونفون دو 6 ans سيدي محمد. دونك هنا هاد لا فوكاليزاسيون اللي هي انترن شنو كدير لنا، او لو بوين دو في ناراتيف انترن شنو تدير لنا؟ elle crée un effet de réel تيكون فيها الحقيقة. دوك لي في راكونتي ولا لي زيستوار لي راكونتي ولا لو فيكي كوتيديان لي راكونتي بحال احمد السفراوي راه دايرين ان ريسي اللي هو ريتروسبكتيف ياك، ولكن اثنوغرافيك او ميم طون. فيه ان فيكي اللي هو كوتيديان، فيه ان فيكي اللي هو يومي. مزيان. دونك هنا لو ناراتور بيرسوا يشوف les événements à travers la sensibilité et le regard d'un personnage. هنا l'emploi ديال première personne je, expression de sentiment ou bien vécu quotidien. مزيان. عندنا la focalisation externe ou bien le point de vue narratif externe. تيكون عندنا لو ناراتور انفيريور. هادي راه السيمبول ديال الانفيريوريتي، انفيريور او بيرسوناج، ما تيكونش عارف بحال البيرسوناج. صافي. هادي راه تنديرو لها 4 تنجرو هنا تتعود 4، والاخرى باش نعرفوها سيبيريور تنديرو لها لا بار كتعود 7. هنايا لو ناراتور هي تيموان، يعني شاهد من ليكستيريور، بعيد il n'est pas il ne fait pas partie de la scène. فهمتي؟ لا سين اللي هي رابورتي. عنده الفيزيوال او لوديتيف، اما شاف اما سمع. دونك il semble هنا découvrir les faits en même temps que le lecteur. ما عندوش شي حاجه اللي يبني عليها، هي تيشوف ولا تيسمع او ميم طون كو لو ليكتور اللي كيكون يقرا. absence de marque ياك، absence de marque de jugement ou bien absence de modélisateur. les modélisateurs غنقراوها هي هنا باش تشوفوها مزيان حيت ما بانش لكم هنايا. دونك دو جيجمون ou bien absence de modélisateur حنا غنقراوها غنشوفوها، راه حتى هي درس سميتها موديليزاسيون. كاينه موديليزاسيون، كاركتيريزاسيون، كلشي هادشي غنقراوه ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله. شي دروس وفير مزير واخا تكون فيها غير 5 دقائق 10 دقائق، ليسونسيال تكون قليله وداله عارفين اشنو كاين. صافي. يعني جو ريبيت هنايا عندنا 3 فوكاليزاسيون اللي كاينين ولا 3 بوين دو في ناراتيف اللي كاينين في لو ريسي ولا في ليستوار ولا لي سين. ولا عندنا زيرو ou bien omniscient راه بحال يبورت لو ميم نون، راه سي هما دايما. هنايا في هاد زيرو اولا omniscient راه تيكون عندنا لو ناراتور سيبيريور على البيرسوناج، لان لو ناراتور تيكون عارف شي حويجات اكثر من البيرسوناج. دونك هنا لو ناراتور فوا سي تو تيعرف تيعرف كلشي وتيشوف سو كي سو باس داكشي اللي كيوقع. الا كان في البريزون راه تيشوفو
في الباسي راه تيشوفو والفيتير تيشوف. دونك il en sait plus que le personnage. Donc le lecteur هنا عنده l'élargissement du champ de vision du narrateur. عنده واحد l'élargissement ça veut dire une vision اللي هي élargie bien واسعة. دونك l'indice راه تتكون عندنا باش نعرفوها حنا تتكون il. راه كاين عندنا واحد الخاصية فيها قريتوها في التاسعة راه تتقول كاينه واحد لوطوبيوغرافي بادية بإيل. ما عندنا ما نديرو بها دابا حنا سا نو كونسير با اوجوردي مي دابا عندنا حاجة أخرى. دونك فوكاليزاسيون انترن كاين هنا فوكاليزاسيون انترن. ملي نقول فوكاليزاسيون انترن راه هي بحال لوطوبيوغرافي. دونك تنقولو اوتور هو لو ناراتور هو لو بيرسوناج برينسيبال الوغ كو في لا بواط ا ميرفي عندها واحد البارتيكولاريتي عندها دو بارتيكولاريتي نورمالمون. الاولى راه في لانسيبيت عندها لوفيرتير ديال لو رومون بيان دو لوفر راه فيه 8 ديال لي شابيتر. دونك لوفيرتير كبيره لانسيبيت كبيره بيان. وعندها الخاصيه الاخرى هي l'auteur est différent du narrateur au personnage principal. l'auteur هو احمد الصفراوي l'écrivain. l'auteur هو l'écrivain هو اللي كاتب سي احمد الصفراوي. دونك لو ناراتور personnage principal راه هو سيدي محمد. حيت عندنا فيها هي دوبل انونسياسيون فيها الناراتور اديلت وناراتور اونفون بيان. هي هادي دابا هنا غير هنايا عندنا ناراتور ايتيغال البيرسوناج يعني بحال عارف عليه عارف كلشي تعرف كلشي ويقدر يكون هو بيرسوناج برينسيبال وهو لوتور. دونك il crée un effet de réel كيكون داكشي واقعي. علاش؟ حيت يحكي لنا لو فيكي كوتيديان. دونك لو ناراتور هنا بيرسوا تيشوف les événements à travers la sensibilité الإحساس et le regard والنظر ديال البيرسوناج. مع كيقدر يكون كيما قلنا هو من البيرسوناج حيت تيشوف. دونك ليوتيليزاسيون باش نعرفوها بلوتيليزاسيون دو بروميير بيرسون ديال دو سينغولي دو جو تقدر تكون تانو. دونك هنا اكسبرسيون لي اكسبرسيون دو سونتيمون اكسبرسيون دو سونتيمون. دونك يدير تيحضر الاحساس احاسيس فيكي كوتيديان. حنا تنعرفوها راها اوتوبيوغرافي وراها لو ناراتور راه هو لو بيرسوناج برينسيبال وراها فوكاليزاسيون انترن. الوغ هنايا في الاكسترن فوكاليزاسيون او بيان بوين دو في ناراتيف اكسترن راه عندنا لو ناراتور انفيريور على البيرسوناج ما تيكونش عارف كلشي بحال البيرسوناج. دونك هنا كيكون لو ناراتور كيكون تيموان شاهد اكستيريور جاي من الاكستيريور يعني بعيد على لا سين اللي هي رابورتي اللي هي كاينه عطاوها لينا فيزيوال. عنده الفيزيوال كيعتمد على الفيزيوال والاوديتيف تعتمد على النظر والسمع. بيان il semble découvrir le fait en même temps que le lecteur. تيكون بحالو تقريبا بحال لو ليكتور. دونك absence de marque de jugement ما عندوش باش يحكم شي حاجه اللي تحكم عليه زوينه ولا خايبه ولا لي فيرب دو جيجمون ولا هادي ما عندوش ما يستعمل. او لابسونس دو موديليزاتور. موديليزاتور راه قلنا غتكون موديليزاسيون غنقراو موديليزاتور غنقراو لا موديليزاسيون راه سيتي لوسون ان شاء الله غنشوفوها واخا غير في 10 دقائق المهم تكون عندكم عليها معلومات صافي. اي سيسيت لا كيوريوزيتي دو ليكتور تيجر الليكتور اللي كيبغي يعرف تي اتيري مزيان. وهنا راه غير الشرح هنا اللي كنت قبيله طويل راه غير الشرح. دونك قال هنا ريسي دون سين دونك لا بريزونطاسيون دي ليو ou d'une personne donc se fait à travers la voix يعني صوت ديال شي واحد كي نو راكونت لا فوا دان راكونتور ou bien d'un narrateur ou bien d'un conteur. conteur راه هاكا كتكتب سي او تي هي لو ناراتور هو اللي كيحكي اللي تيعاود لنا لي زيستوار. دونك هنايا راه اللي راكونت سي لو ناراتور ديستان دو لوتور ولا اللي كيحكي راه المرات يكون ديستان كيما قلنا كيف لا بارتيكولاريتي اللي كاينه في لا بواط ميرفي. وتيكون تيموان تيكون بعيد تيموان تيكون هو داخل وتيكون كيسمع وتيشوف. هادشي اللي كاين. هادو هما لي فوكاليزاسيون اللي كاينين. يا توتالور ان شاء الله الرحمن الرحيم. ميرسي مافوار بريتي اتونسيون. يا لا بروشين فوا لا بروشين فيديو ان شاء الله غنكملوا لو شابيتر 2 وغنديروا تاني شي امتحان غي كيستيون ريبونس ونشوفوا لي فيغور دو ستيل وحتى اون اتوندون بين ما نقلتهم وصيفطتهم لكم. الله يعاونكم والله يسهل عليكم. عطلة سعيدة ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله.